السلام عليكم زبائن الكرام، مثل ما عوديكم على موديلاتنا الجديدة والحصريه. كمل عندنا هذا الموديل تجارة عراقية 100% من انتاج شركة المرتضى للاثاث العراقي. هذا الموديل صار جاهز للحجز، خلال 24 ساعة يوصلكم الطلب. هذا الموديل تجارة عراقية، والتصميم والموديل يكون فصال مصري. غرفة 6 ابواب، طابقين ملحق، تتكون من 10 قطع. هذا الموديل ارتفاع الكنتور مترتين و72 سنتيم بالضبط، عرض الكنتور واحدة 3 امتار ونص، زاوية الملابس بارتفاع وعمق الكنتور والعرض مالته 120 سنتيمتر. كل الدنق والهيكل مال هذا الموديل يكون كله زان مصري. الدنق مال هذا الموديل يكون كلها زان مصري 10 سنتيم، والدنقه تكون نفسها مربوطة للرجل. هاي الدنقه تكون متقدمة 12 سنتيم، والدنقه العرض مالتها 10 سنتيم. الدنقه نفسها مربوطة بالقاطع لحد الرجل، كلها زان مصري، والغرفة كلها مرتفعة على الارض كعب الغزال دوكنز. لف الابواب والمجرات والحاميل كلها 4.5 سنتيم زان مصري.